خوتي الجزائريين اللي كيتفرجوا معايا، سمعوني، غتغلبوا ب2-0 الا ما لعبش محرز. الا لعب محرز غتربحوا الشعر. هادشي اللي قال الشريف، هذا ما قالت شوافه بن عمي. الا لعب محرز غتربحوا الشعر، الا ما لعبش محرز غديروا 2-0. نشرحها لك بالعلم، ماشي بالتوقعات ديال الشوافه ولا اللقاء، لا بالعلم. شفتوا صلاح شنو وقع البارح مع مصر؟ خرج صلاح، المصريين ريكوبيراو بجوج د الاهداف. في نظركم علاش؟ لان ليبيراهم حررهم صلاح. صلاح كان داير عليهم الضغط. صح صلاح، شوف النجم، المنتخب اللي عنده نجم، داك النجم ما كيدير والو، بالعكس كيزيد الضغط على المنتخب. السر ديال التميز المنتخب المغربي ما عندوش نجم. انا دابا كنقريكم هاهو كيستان، لان لو كنت اكرهكم لما قريتكم. اذا هضروا مع بالماضي، قولوا له السوسه فين كاينه؟ كاينه عند محرز. محرز كيضغط عليهم، كيوليو كلشي باغيين يشوفوا عند محرز، كلشي كيستنى محرز، كيدير الدورة خصو يعطي لمحرز، فين راه محرز باش ندوز مع محرز، باش ندير المحرز، ومحرز ما كيدير حتى وزه. اذا خليو محرز فخر الدكة، جيبوا له شي دكه وخليوه يتحط تما في الدكة، والدقيقة 86 يدخلوا يدير واحد 4 ديال الدقائق، ويقدر يسجل في ذاك 4 دقائق. fort probable يسجل في ذاك 4 دقائق. اما باش يلعب titulaire ما يدير حتى وزه. صافي، خليوه في الدكة وعطيوه الدكة. 1 2 3 vive حميد Maroco. والله العظيم اخويا عمر الا مصيبة صاحبي. شفت ملي كتكون هكذا، شوف الجزائر خصها تفوسخ. اللي كاتب لهم باليسريه اخوتي، اللي كاتب لهم باليسريه، لا في السياسة، لا في الاقتصاد، لا في الصناعة، لا في الفلاحة، لا في التجارة، لا في الكره. اللي كاتب لهم باليسريه، وما نعرف فين راه، ما عارف فين هرب هذا المسخوط هذا. النحس، la poisse، قلبوا فين كاين النحس عندكم. انا كما لقيت لكم محرز في المنتخب، نتوما قلبوا على المنتخب السياسي شكون عندكم فيه la poisse. هما جوج اللي la poisse، ولكن la poisse الحقيقية كاين عند شنقريحه. انا غنقولها لكم، بغيتوا الجزائر تربح على مستوى الدولة، هذاك شنقريحه راه منحوس، راه marqué بواحد الطابع نتاع نحاس، راه مطبوع بواحد الطابع نتاع النحاس، منحوسه بن عمي. حيدوه غتكونوا لاباس. راه نهار شد لكم داك الكاس ديال العرب ما تفرطوهاش، انا قلتها لكم داك المرة، راه من نهار شد داك الكاس ديال العرب في يدو وانتم اللور. اذا تبتوا معنا الله يرحم الوالدين، بغيتوا الخير لبلادكم، شوفوا كي ديروا. كاتب لهم باليسريه، مصيبة صاحبي. راه شوف دابا شتي تكتب سيناريو، انا دابا عندي شوية مع السيناريو، كان زعما ادعي انني كنكتب شوية ديال السيناريوهات. اقسم بالله اخوتي، راه واخا تكون عندك الخيال العلمي ما تجيوش داك المساعد وسميتو Maroco. تكتبوا سير تكتب فيلم، تكتب فيلم وتبغي تسمي هذاك المساعد اللي غادي يولي مدرب، ما تطيحلكش السمية ديال Maroco في البال، ما تطيحلكش في البال، ما تطيحلكش، تعيا تفكر. انت طارد واحد المدرب جزائري، طارد مدرب جزائري، وماشي جزائري عادي، جزائري معمر، راه عمرته حكيستا، لان ملي كان ما معمرش كان راجل. مشى للجزائر، لعب مع بالماضي وسجل مواقف رجوليه، واثبت انه فعلا يدافع على المصالح نتاع تنزانيا والاتحاد التنزاني. هو بن عمي بغاو ينتقموا منه، عمروه اواها الشريفة. واه. كاينه الشريفة، كاينه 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 الشريف فاسي. الشريف فاسي يا بنت عمي، اي بالله. ما تحبوش الحق، شكون اللي ما يحبش الحق؟ خويا الجزائري خدم عقلك الله يرحم ليك الوالدين. اذا كان داك السيد فعلا عنده الحق خصو يمشي للطاس. كاين واحد المحكمة دولية سميتها محكمة الطاس، غدا خصو يمشي يدير شكوى بالكاف لانها ظلمته، لانه على حق وظلمته. قهرتكم الجزائر. باش قهرنا غتجاوب، باش قهرنا تجاوب اخويا، تجاوب باش قهرنا. قول لي الله يرحم الوالدين فاش قهرنا الجزائر؟ ها فاش؟ ها النهار بالضحك الله يرحم ليك الوالدين اخويا تجاوب. باش قول لي شي انجاز في هاد 4 سنين، قول لي انجاز واحد، قول لي اشرح لي انا غير مليار و300 مليون متر مكعب. هذه اللي شرحتي لي هذه صافي غادي نبدا بالفقس هذاك الساعة وغنتقهر. غتشرح لي الفضيحة نتاع البريكس غنتقهر. غتشرح لي جبتي كان 25 غنتقهر. جبتي العضوية ديال المكتب التنفيذي في الكاف غنتقهر. جبتي كاس العالم 2030 غنتقهر. فهمتني؟ غنتقهر. ولكن انت باش قهرني بالنيجير لعب عليك الغموض، مالي مرمداتكم، اسبانيا بهدلاتكم، اسبانيا سدات عليكم، انتم ديتو للسفير ورديتوه هكوك هكوك. فرنسا جوج المرات وانتم تردوا السفير هكوك. الامارات بهدلاتكم، ما قدرتوش تقولوا حتى سميتها. الامارات ما قدرتوش حتى تنطقوا سميتها دائيه، وما قدرتوش تهضروا بسميتها وتقولوا الامارات، ما قديتوش يا جدك. محمد بن سلمان تاع السعودية قال لكم انتم دولة فقيرة رغم انكم عندكم البترول والغاز. بوتين قال لكم لا وزن لا هيبة لا قيمة. بارك عليك يا صاحبي. دابا كملناها وجملناها ب Morocco جدك. Morocco لا حول ولا قوة الا بالله. اثيوبيا مشات للبريكس، نتوما لا. تحية من فرعون مصر الى فارس المغرب ابرنوس. اهلا يا حبيبي. شوف انتوا وجدتوا الحل يا فرعون، انتوا الحل عندكم سهل جدا. محمد صلاح out، النني out. تدخلوا النني وتدخلوا صلاح هتمشوا في 60 داهية. عاوزين تتأهلوا وتوصلوا للربع عشان نطرطق لكم المرارة. خرجوا صلاح وخرجوا النني، قولوا لهم يمشي ويننوا، مش بتاع كورة هذوك الجوج. صلاح والنني ماشيين تاع الكورة. سي الجزائريين خليك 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 دابا، خليني نتلاعب مع المصريين. تبت تبت وخلي الزرع ينبت. سمعتيني يا ايوا يا باشا؟ ايوا ايوا يا جني المسلم ميمون ابا اخر. ناري ما كنهضر انا هنا، والله الا خصني العقل بالله. معليش يا حبيبي، معليش معليش. وصل الكلام لرئيس الاتحاد المصري وللمدرب المصري، قول له قال لكم ابرنوس ان كنتوا عاوزين تتاهلوا وتروحوا على الثمن وتتاهلوا للربع عشان تلاقونا في الربع، لازم النني وصلاح يبقوا في فخر الدكة زيه اسمه علي ايه، محرزي بتاع الجزائر. صافي. لا دابا نهضروا نيشان. مصر البارح تبين ان صلاح والنني خصهم يمشيو بحالهم الا بغاو يديروا شي des pas en avant. وانا بغيتهم، خصنا نتلاقاوهم هذوك، خصنا نتلاقاوهم. فين نتلاقاوهم؟ في الربع ياك، في الربع. في الربع كيفاش.